ممنوع الدخول بالشنط. نعم. ممنوع الدخول بالشنط. وحضرتك لسه الراجل خارج بشنطه. انا بكلمك دلوقتي انت وبقول لك ممنوع الدخول بالشنط. ماشي حاضر. على ما اظن ان انت هتفضل تتفرج على الحاجات دي كلها وفي الاخر مش هتشتري حاجه. وعلى فكره انت زودتيها حضرتك، انت قلت لي سيب الشنطه بره وانا سبتها، مش معقول كده يعني. ما هي دي قوانين هنا. ماشي. مش عارفه الكاشير راح فين بس. مساء الخير يا فندم. مساء النور. عايز احاسب على دول. تمام ماشي. كاش ولا فيزا؟ لا فيزا. طب ماشي هي. اتفضل يا فندم. ايه ده يا رودي؟ رودي الموبايل كنت حاطاه هنا، ما تعرفيش راح فين؟ موبايلك مش موجود؟ اه مش موجود. يبقى اكيد الاستاذ ده خده. ازاي؟ ده مين الاستاذ ده؟ انت. انا؟ طب بص يا فندم، انا وده